أهلا بيكم جميعا في سلسلة تعليم برنامج جوجل سكتش أب. هنكمل مع بعض في سلسلة شرح أمر الريكتانجل تول في برنامج جوجل سكتش أب. في الفيديو ده إن شاء الله هنتعلم طريقة تحويل المستطيل الثنائي الأبعاد إلى شكل ثلاثي الأبعاد في سكتش أب، وهنتعلم ده من خلال مجموعة من التطبيقات للمستطيل 2D في مجموعة من الصور المختلفة في سكتش أب. تابع معايا الشرح. اول تطبيق معايا وهو عبارة عن مستطيل 2D عادي جدا محتاج احوله ل 3D. هعمل الكلام ده ازاي؟ هروح لأداة البوشول وهضغط عليها. بعد كده هروح للسطح بتاع المستطيل ثم اضغط كليك وارتفع الى اعلى. بعد كده عندك قرارين، يا اما بتضغط كليك بشكل عشوائي او بتدخل قيمة لارتفاع المستطيل، وليكن هندخل قيمة، وليكن هنكتب له 20 ثم بضغط انتر. هتلاقي ان انت قدرت تحول الشكل بتاعك لشكل ثلاثي الابعاد. طبعا هنضغط كليك مرة اخرى وننزل بحيث نصغر ارتفاع المستطيل ده شوية بهذا الشكل. كده انت قدرت انك تحول الشكل ده لشكل ثلاثي الابعاد. ممتاز. ده كده اول تطبيق. التطبيق الثاني، لو عندي مستطيل عبارة عن جزئين، اتعامل معاه ازاي؟ بنفس الطريقة هضغط على اداة البوشول، بعد كده هضغط على السطح ده الاول واضغط كليك وارتفع الى اعلى، وممكن اديله قيمة او اضغط كليك مباشرة. بهذه الطريقة قدرت احول النصف الاولاني لشكل ثلاثي الابعاد. الشكل الثاني هروح للسطح بتاعه ثم هضغط كليك وارتفع الى اعلى واديله القيمة الاخرى، يا اما في نفس المستوى بهذا الشكل او في مستوى اخر بهذه الطريقة. الشكل الثالث اللي معانا شكل مستطيل متقسم الى 4 اجزاء. بتعامل برضو مع سطح بضغط كليك بهذه الطريقة واضغط وارتفع الى اعلى. المستوى الثاني ممكن اضغط دبل كليك فبلاقي ان الارتفاع تساوى مع المستطيل اللي قبله، او بضغط كليك وارتفع الى اعلى بهذه الطريقة. الجزء الثالث بضغط كليك وارتفع بهذه الطريقة. يبقى انا كده حتى لو المستطيل عندي متقسم الى مجموعة من الاجزاء بقدر اتعامل مع كل شكل على حدة. الشكل الثالث او التطبيق الثالث اللي بعد كده عبارة عن شكل متقسم الى مجموعة من المثلثات. بقدر برضو بنفس الطريقة ان انا بروح للسطح الاول بضغط كليك وبرتفع الى اعلى علشان احوله لشكل ثلاثي الابعاد. المستطيل اللي بعده بضغط كليك وبرتفع الى اعلى بهذه الطريقة. كده انا تسويت بالمستوى اللي قبله. الشكل الثالث برتفع الى اعلى، ممكن اقول له اديني ارتفاع 5 انتر بهذه الطريقة عشان ياخد ارتفاع 5 متر. ممكن اضغط عليه مرة اخرى وازود الارتفاع بتاعه. المستوى اللي بعد كده دبل كليك عشان يديني مستوى الاول خالص. اللي بعد كده بنفس الطريقة بضغط كليك بهذه الطريقة. اذا بتعامل مع مستوى براحتي جدا بدون اي تعقيد. الجزء الثاني اللي هنشرحه، لو عندي مستطيل زي ما هو واضح قدام حضراتكم ولكن مستوى بتاعه في مستوى مش افقي، مستوى رأسي. نفس الكلام بروح للسطح وبضغط كليك وبسحب. قدرت احوله لشكل ثلاثي الابعاد. لو متقسم برضو بقدر اتعامل مع جزء بهذه الطريقة. بمجرد فقط بضغط على السطح وبسحب بهذه الكيفية. تمام. الجزء الاخير معانا وهو اصلا لو انا عندي اصلا مستطيل حولته لشكل ثلاثي الابعاد، اقدر اتعامل معاه ازاي؟ هقول لك ازاي. تقدر انك تروح للسطح ده وتضغط كليك وتسحب تزود العرض بتاعه. تقدر تروح للاتجاه الاخر تضغط كليك وتزود العرض بتاعه. تقدر تروح للارتفاع وتضغط كليك وتسحب وتزود الارتفاع بتاعه. دي اول جزئية. الجزئية الثانية انك كمان تقدر تروح لأداة اللاين تول وتقسمه لشكلين، ترسم خط فيه. فبالتالي لو رحت لأداة البوشو بالمرة اخرى تقدر تضغط كليك وتسحب الجزء ده. وكمان تقدر انك تروح لأداة الريكتانجل او اللاين تول مرة اخرى وتعدل على الجزء ده برضو، بحيث انك تقدر تعمل بوش للجزء ده. تقدر انك تروح للسطح وتاخد جزء مثلث بهذه
الكيفية وتروح لأداة البوشبل وتسحب هذا المستوى. الاتجاه الآخر نفس الكلام، تقدر برضو تعدل عليه بهذه الكيفية وتسحب هذا المستوى. ده كان التطبيق الأخير، إن هو إزاي تعدل على المستطيل حتى بعد ما رسمته. بعد كده لو عندي مستطيل رأسي وجواه مستطيل آخر، أقدر برضو أحولهم لشكل ثلاثي الأبعاد. إزاي؟ هضغط على الأداة وابتدي لهذا المستوى واضغط كليك وأسحب بهذه الطريقة. برضو المستطيل اللي في المنتصف أقدر إن أنا أبتدي أسحبه وأخرجه بره المستطيل الآخر، أو أضغط وأبتدي أسويه في نفس المستوى، أو أضغط وأبتدي أخليه في مستوى آخر ولكن للداخل. دي لو كانوا 2 مستطيل في مستوى رأسي. كذلك لو مستطيل جوه مستطيل ولكن في مستوى أفقي، أقدر أضغط كليك وأسحب وأتعامل مع الجزء ده، وأقدر أضغط على الجزء الثاني وأرتفع إلى أعلى بهذه الطريقة. يعني كمان تقدر لو عندك 2 مستطيل داخل بعض إنك تحولهم لشكل ثلاثي الأبعاد. النقطة اللي حابب نتكلم عليها بعد كده ألا وهي إنك تقدر كمان لو عندك شكل زي الشكل ده إنك تضغط على أداة الريكتانجل وتبتدي ترسم مستطيل، وتروح لأداة البوش وتبتدي تضغط كليك، وممكن إنك تفرغ هذا الشكل بهذه الكيفية. يبقى أداة البوش هتديك ارتفاع وهتديك كمان تفريغ. آخر نقطة هنتكلم عنها، لو أنت اديت ارتفاع للمستطيل بتاعك وعايز تصغره أو تكبره، تقدر تضغط على السطح وترتفع إلى أعلى وتدي قيمة، أو تنزل لأسفل وبرضه تديله قيمة بهذه الكيفية. نعمل كنترول زد. تمام. الفيديو بتاعنا انتهى. هو كيفية تحويل شكل ثنائي الأبعاد زي المستطيل إلى شكل ثلاثي الأبعاد في برنامج جوجل سكتش اب. الفيديو بتاعنا انتهى. يا رب يكون قدم الإضافة لحضرتك، يا رب يكون قدم استفادة لحضرتك. أشكركم، نلتقي في فيديو آخر بإذن الله تعالى. في النهاية لو الفيديو عجبك لا تنسى الإعجاب بالفيديوهات، لا تنسى الاشتراك في القناة، لا تنسى مشاركة الفيديوهات لأصدقائك لتعم الفائدة. وزي ما بنقول دائما الدال على الخير كفاعله. أراكم بإذن الله تعالى في فيديو قادم. أشكركم، أتمنى متابعتكم للقناة لمتابعة المزيد من الفيديوهات القادمة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.